يا جماعة الخير، شو القصة اللي عم تشعل ال social media هالأيام؟ الكل عم يحكي عن باسكال مشعلاني وإشاعة علاقتها بشاب مسلم. طيب الحقيقة وين؟ خلونا نحكي شوي بهدوء ونفهم شو عم يصير. بالبداية القصة بلشت من صورة انتشرت بسرعة خيالية، وبلشوا الناس يربطوا ويحللوا ويخترعوا قصص من عندهم. يعني مثل العادة ال social media ما بتترك شي بحاله. في ناس قالت إنه في علاقة، وناس تانية قالت لا، هاد كله مجرد شغل إشاعات لحتى يطلع اسمها بالترند. بس السؤال هون، معقول فنانة بحجم باسكال تعمل خطوة مثل هيك وتعلنها بهالطريقة؟ ولا الموضوع كله تضخيم إعلامي؟ وكمان في حكي عن مهر خيالي، أرقام كبيرة عم تنذكر، بس ولا مصدر رسمي أكد هالحكي. يعني بصراحة الموضوع فيه مبالغة واضحة. أنا برأيي لازم الواحد ما يصدق كل شي بيشوفه على ال social media. مو كل صورة أو خبر يعني حقيقة. في كتير شغلات بتكون مفبركة.